جوله حقتكم مثل ذا الفنجان. هذا فنجان رشيد بن حويش ولا عقب يا المروح حق ترك الدافري ترى اما تركي والله ابو سلطان ترك الدوسري امشي له. السلام عليكم. انت يا ابو البر في واحد قال اسعد قحطاني انا برد كذا بالله ان كان رحمته ترى عشان قحطاني هو قحطاني يا رجال. تعال يلعن ابليسك انت برطبك الاسود رجالك عام بالله فايزين عليه انتم حبيبي والله انا داري ما عندي عن جدك. اقول لك شيء بهاج والله العظيم انت مره مره اذا صدق فازوا صدق بهاج ادخل في مجال الشيلات. شلونك يا حبيبي؟ يا اخوي ذا مسوي تحس احنا ما رايحين عند نقطه تفتيش كل شيء. شلون اول شيء معك احد في القسط ولا لحالك؟ لا معي سعود القحطاني وجبر المداري. والله ونعم بسعود القحطاني في جبر المداري. لا سعود لا لا والله سعود احبه تكفى ما اقدر. سمعاتنا طيبه يا سبيكه الليالي. اي عارف دق على ذاك رورانز مدري حقك ابو سعد عان تركي الدوسري يدعم ضدي. ليه؟ انت في بيشه ولا في الرياض؟ في بيشه كل همك. انا بصبح في الرياض ان شاء الله. وش تعبني بدوتك؟ لب عينك لب عينك لب عينك لب عينك. حالك الله يحييك. ها تعال تعال براسي براس. اسمع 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 تعال طبق بجيكم يا عيال. ابو اسمع سعود انا لعبت مع الرجال جوله اذن لك يومين وانت تنفغت هنية والعالم كل شيء يقول ابي حقي ابي حقي. بجيكم يا عيال. خلاص عندي يا ابن حلال خلاص عندي انت حواجبك يا ابن حلال خلاص عندي. تعال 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 تع